في برنامج حكيم الأنف والأذن مع الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن. حكيم الأنف والأذن. احنا معانا النهارده حالة أستاذ خالد. أستاذ خالد ده عيان جاي لي مشاكل في القلب، مشاكل في الضغط، مشكلة كبيرة جدا جدا. أنا ما بحبش أحكي الحقيقة كتير، بخلي العيان دايما هو اللي يتكلم. نشوف كده حالة أستاذ خالد كان تعبان إزاي، ومشاكل القلب إزاي، الشرايين اللي مسدودة إزاي، ونرجع لكم تاني. دلوقتي أنت شكوتك إيه؟ شكوتي دلوقتي حضرتك إن أنا بنام، الشخير بقطع النفس وأنا نايم، ذبحات صدرية كتيرة جدا. مش يعني أنت عندك مشاكل في القلب؟ ابتدت تظهر دلوقتي؟ ابتدت تظهر ذبحات صدرية غير مستقرة أكتر من سنة 2010 لغاية الضغط دلوقتي. أخباره إيه؟ ضغط يوم عالي ويوم واطي. محدش قال لك طول ال20 سنة إن الشخير والخنقة ممكن يأثروا على القلب ويعملوا ذبحة لا ومشاكل في القلب؟ لا محدش خالص؟ قال لي خالص. أنا أول واحد يوضح لي الجزئية دي حضرتك لما كشفت ولقيت إن في سقف الحلق ساقط. مين اللي قال لك الكلام ده؟ حضرتك. بس دلوقتي بتقول ان انت بتنام وانت قاعد؟ عامل لك مشكله؟ طبعا. ازاي بتنام وانت قاعد؟ يعني ما بتبقى في اجتماع مع رئيس مجلس اداره الشركه تنام وانت قاعد. بتنام تنام. نمت. على طول ولا مره؟ اجتماع مناقصه نمت، مجرد ان انا اسرح 5 دقايق كده انام. قاعد على الكمبيوتر مركز في الكمبيوتر. عامل لك مشاكل النوم وانت قاعد؟ طبعا. حاله القلب وصلت لغايه ايه النهارده يا استاذ خالد؟ حالة القلب وصلت ان انا هركب دعامات في الشريان الامامي. للدرجه دي؟ لدرجة ان في شريانين مسدودين نسبة شدادهم 90%. تمام. في شريان تم قفله نهائي، مش هيستحمل. كل ده بسبب ايه؟ عدم وصول الاكسجين للقلب بصفة كويسة. تمام. تنصح ايه يا استاذ خالد؟ تنصح سجاير ايه؟ طبعا كنت بشرب سجاير والحمد لله مبطلة بقى. بس خد نفس عادي، نفس بقى. طبعا احنا شايفين منظر فظيع جدا، لوز، سقف حلق، كل ده ان شاء الله عايزين نشوفه بعد العمليه شكله عامل ازاي. الموضوع يا جماعه خطير، الموضوع خطير، الموضوع خطير. بيوصل لانسداد شرايين قلب، غيبوبه، ارتفاع ضغط الدم، وزي ما حضراتكم شايفين مشكله كبيره جدا جدا جدا. عشان كده النهارده احنا بنقول ايه؟ بنقول موضوع الشخير موضوع ليه متخصصين، ليه متخصصين في تشخيص الشخير، متخصصين في علاج الشخير. الحقيقه انا عايز شفتوا الحلق بتاع الاستاذ خالد، انا عايز افرجكم على اللي طلع من الاستاذ خالد. هنشوف طبعا الحاجات اللي طالعه من الاستاذ خالد. طبعا الصوره اللي بعديها برضو سريعا، الجزء اللي كان خانقه وهو نايم، الجزء ده مخنوق وهو نايم بالحاجات دي كلها. يا ريت نجيب بقى بعد كده الاستاذ خالد الدقيقه اللي خرج فيها بعد العمليه، نتفرج على الفيديو ونرجع لكم تاني. انا قاصد ابين الصوت ده طبيعي جدا. واحد عمل عمليه ما كملش 5 دقايق، قافل بقه ونفسه من مناخيره، يبقى كده سقف الحلق الحمد لله الهواء خارج من الانف. طبعا احنا بنشوف حاله زي دي وهو نايم وقافل بقه، الدكتور بيقول عاده العمليه نجحت، لكن خدوها مني كلمه، انا ما بقتنعش ان العمليه نجحت الا لما بسمعها من المريض نفسه. المريض هو اللي يقول العمليه نجحت وانا اتحسنت. تعالوا نشوف كده الاستاذ خالد بعد ما عمل العمليه تقريبا باسبوعين 3، نشوف شكله بقى عامل ازاي. مش هتصدقوا حاجات كتير جدا اتحسنت فيه بعد العمليه، ولا انا كنت سالته عليها ولا هو كان واخد باله منها. نشوفه بعد العمليه ونرجع لكم تاني. اهلا يا استاذ خالد. اهلا يا دكتور. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك يا دكتور. الحمد لله. طمني كده، اخبارك ايه بعد 10 ايام من عمليه كبيره؟ والله الحمد لله، نحمد ربنا. الدنيا بقت مستقره ومتحسنه احسن من الاول بكتير. في تحسن في النفس، في تحسن في النوم، في تحسن باستمرار. يعني ربنا يسهل. انت حاسس انت اتحسنت في النوم كام في المية يا استاذ خالد؟ 70%. 70% تحسن في النوم. في النوم. طب وتحسن الشخير النهارده بعد 7 ايام من العمليه كام في المية؟ 50%. كويس جدا، كويس جدا. الحمد لله على السلامه يا استاذ خالد. الله يسلمك. الحمد لله على السلامه. متفائل؟ الحمد لله. الحمد لله. ربنا كويس. الحمد لله.
الحمد لله. يلا سلام. الحقيقه كما عودتكم انا ما بحبش اتكلم ولا اعلق على العيان بعد كده الا بجمله واحده: وما بكم من نعمه فمن الله. في برنامج حكيم الأنف والأذن مع الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن. حكيم الأنف والأذن